بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، إنك بكل جميل كفيل وأنت حسبنا ونعم الوكيل. أهلا بكم في درس جديد من دروس قناة بروجرامز كافيه على اليوتيوب. إن شاء الله درسنا النهاردة هو من ضمن قائمة برامج المونتاج أو كل ما يخص المونتاج يعني، وهنشوف فيه مع بعض زي ما احنا شفنا في العنوان أفضل 10 أصوات سينمائية بتتحط في الانتقالات بيستخدمها اليوتيوبرز عموما يعني، زي ما شفنا في بداية الفيديو وزي دلوقتي ما احنا شايفين على شاشة عرض برنامج فيلمورا. طبعا احنا بنعرض على فيلمورا بما ان اغلب المتابعين عندنا بيستخدموا فيلمورا، فالأصوات دي إن شاء الله تقدر أنت تستخدمها على أي برنامج من برامج المونتاج، سواء فيلمورا، كامتازيا، بريمير، افتر افكت، سوني فيجاس. اي برنامج انت بتستخدمه تقدر تحط طبعا في الاصوات دي لانها ملفات صوت. ان شاء الله الرابط اللازمه الخاصه بملفات الصوت دي هتلاقيها موجوده تحت الفيديو في الديسكربشن او الوصف زي ما تعودنا. بعد لما تحملها وتفك الضغط عنها تظهر لك في الشكل اللي احنا هنشوفه. ده شكل الملفات الصوتيه زي ما احنا شايفين هنا. تمام، هم 10 ملفات. نيجي نسمعهم مع بعض. ده الصوت الاول، وده الصوت الثاني، وهنا الصوت الثالث، ده الصوت الرابع، وده الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، وده العاشر. تمام. طبعا مجموعة من الأصوات صراحة جميلة جدا محدش يقدر يستغنى عنها، فالأفضل إن الناس تقتنيها عشان هتحتاجها في أعمال المونتاج. طيب على أي حال هوريكم دلوقتي إزاي بيتم الموضوع، أو أنت بتستخدم الإفكتات ديت. طبعا بنجيب مجموعة من الفيديوهات أو الصور بتحطها بالترتيب كده ورا بعض زي ما احنا شايفين. بعد كده بتخش على الميديا وبتعمل إدراج للملفات الصوتية، بتسحب كل ملف صوتي منهم وبتحطه تحت في الفاصل بين الفيديو الأول والفيديو التاني، أو بين الصورة الأولى والصورة التانية، بتحطهم في الفاصل بالظبط زي ما احنا شايفينها. بعد لما بتحط المؤثر الصوتي بتسمعه وبتشوف له حركة مناسبة يعني تمشي معاه من خلال القائمة الخاصة بترانزيشن. من هنا بتضغط على ترانزيشن، وأكتر حاجة يعني بتمشي وتكون مناسبة للانتقالات ديت هي مجموعة ال 3D. تمام. وفي حاجة اسمها سبيد بلور نفس الحكاية، دي برضو مناسبة للحركة اللي هي خاصة بالأصوات اللي معانا. فأنت بتختار أي حركة من دي وبعدين بتحطها، أو أي انتقال من دول بتختاره وبعدين بتحطه بين الفيديوهات. تمام، زي ما احنا شايفين هنا بنحط الانتقال بين الفيديوهات. لو انت حسيت ان انت مثلا بالنسبة للفيديوهات الخاصة او الاصوات الخاصة بالجلتش او حاجة زي كده، تقدر ان انت تروح على قائمة الافكتس من هنا، وبعدين بتروح على قائمة اسمها التي في. تمام، ستاتيك. من هنا بتضغط عليها ضغطة، وطبعا بنشيل علامة البحث ديت. بتيجي بتلاقي مجموعة من المؤثرات، تقدر ان انت تضيف اكتر من مؤثر زي ما انا عامل دلوقتي. مثلا حطيت هنا 2 من المؤثرات فوق بعض وعدلت في الخصائص بتاعتهم. تقدر تعدل في الخصائص بالضغط مثلا على اي مؤثر منهم، دبل كليك، وبعدين تقدر يعني تعدل في درجة الألفا من هنا. المهم بتغير من هنا من درجة الألفا وبعد كده تضغط على اوكي. ده بالنسبة للأصوات الخاصة بالجلتش أو الاضطراب يعني. وبعدين زي ما قلت بترجع تاني بتشوف الانتقالات المناسبة من قائمة الترانزيشن، سواء من السبيد بلور أو من الورب، قائمة الورب أو 3D. دول الثلاث قوائم تقدر أنت تختار من بينهم الانتقالات اللي هي بتتناسب الأصوات اللي احنا حطيناها. في ناس ممكن تتساءل وتقول لي انت حاطط في اصوات تانية مصاحبة للاصوات اللي انت حاططها. ايوه، في اصوات تانية، والمجموعة دي كمان انا كنت عرضتها على القناة. تقدر الناس ترجع لقائمة المونتاج، هتلاقي فيها اصوات سينمائية كتير جدا. تمام، موجودة ضمن القائمة. تحمل اللي هي عايزاه وهتكون المجموعة عندها كاملة. زي ما انتم شايفين هنا حطيت لها مجموعة من التوليفات، وبدأت ان انا اعلي في درجات الصوت واوطيها بالكي فريم الموجودة على الأصوات.
وفي الاخر خالص طبعا بعد لما بتحط الاصوات الانتقالات بتاعتنا النهارده وبتحط لها مثلا باك جراوند او خلفيات صوتيه معاها تتماشى معاها، وتظبط طبعا لما تيجي الناس لو سألت يعني ايه الكي فريم اللي انت عاملها. الكي فريم ديت لو انا رفعت فوق شويه كده هاجي هنا هلاقي ان هنا مثلا في صوت انتقال، فعشان صوت الانتقال ده يكون ظاهر وصوت الخلفية ما يكونش طاغي عليه باجي اعمل كي فريم. ازاي بعمل الكي فريم؟ طبعا هكبر شوية عشان الناس تشوف. زي ما احنا شايفين هنا بوطي الصوت اللي هو الخاص بالانتقال، تمام، او الخلفية الصوتية تحت الانتقال مباشرة، زي مثلا في الحالة اللي احنا شايفينها دي. ازاي تعمل الكي فريم؟ الكي فريم هتعمله بالطريقة اللي احنا هنشوفها دلوقتي. بتيجي مثلا هنا لو عايز اعمل كي فريم الناحية دي، بتيجي تضغط على الملف اللي انت عايز تعمل له كي فريم، دبل كليك، تمام، هيظهر لك القائمة دي. هنوسع شوية فوق معلش عشان الشاشة صغيرة، هنطلع فوق كده، تمام، وبعدين هنلاقي هنا في نقطة، ديت النقطة الخاصة بالكي فريمز الخاصة بالأصوات، تمام. هتيجي هنا عند المكان اللي انت عايز تعمل فيه الكي فريم وهتضغط على النقطة اللي هنا، زي ما احنا شايفين نزل لنا على طول نقطة، تمام. وهتيجي هنا تعمل كمان نقطة. عشان تقدر تحرك لازم تعمل 4 نقط، تيجي هنا وتعمل نقطة تانية، تمام. ده كمثال يعني. هنعتبر ان هنا في ساوند افكت فوق او في صوت انتقال فوق الصوت ده، فدلوقتي انا عايز اخفض الصوت اللي هو في الخلفية عشان يظهر صوت الانتقال اللي فوق. فباجي هنا في بين النقطتين اللي هما التانية والتالتة وبسحب لتحت، زي ما احنا شايفين الصوت كده تم تخفيضه، تمام. وهنا حصل فيه ويف او كيرف في الاصوات. وبعد كده بتضغط على اوكي. ده بالنسبة للشغل اللي هو عملناه التوليفة او الباك جراوند ساوند افكت مع الاصوات الخاصة بالترانزيشن اللي احنا بنعرضها النهاردة. بعد طبعا زي ما قلت لما حطيت الانتقالات وحطيت المؤثرات من الافكتس، وفي الاخر خالص طبعا بتحط سينماتيك بلاك بار، بتجيبه من هنا برضو. الناس لو عايزة تعرف بتجيب بتخش على الافكتس وبعدين بتروح على كلمة فلترز من هنا او all effects، وبعدين بتكتب كلمة سينما او سي اي، تمام، عفوا ده عربي، تحول اللغة باللغة الانجليزية وبعدين تكتب سي اي، هيظهر لك على طول سينماتيك بلاك بار. هتسحب التأثير ده وتحطه فوق هنا وبعدين تعمل له استرتش او تمديد لنهاية الفيديو. وفي الاخر خالص هتعمل اكسبورت للفيديو بتاعك وبعدين هيظهر لك في الشكل اللي احنا شفناه. طيب ده كان درسنا النهارده، وان شاء الله الناس تكون استفادت منه. ومتنساش لو اول مره بتشوفنا على قناه بروجرامز كافيه على اليوتيوب تضغط على علامه سبسكرايب عشان يوصلك جديد الشروحات والبرامج، وكمان اضغط على علامه الشير عشان الجميع يستفيد من الفيديو. هذا والله اعلم، جزاكم الله خيرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. متنساش تعمل لايك للفيديو وكمان تشترك معنا في القناه عشان يوصلك الجديد ان شاء الله تعالى.